بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد فضل الله سبحانه وتعالى على المسلمين بالصيام والقيام في شهر رمضان جاء العيد وجاء الفرح، والفرح سنة مشروعة لكل مسلم في كل وقت وفي كل حين، إلا أنه في نهاية شهر رمضان ومع عيد الفطر المبارك موسم فرح شرعي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحث عليه، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب أن يفرح الناس، وسن النبي صلى الله عليه وسلم سننا تدل على فرح الناس وفطرهم. ولذلك فإنه لا يجوز الصيام يوم العيد لكي يعبر الناس عن فرحهم ويأكلوا في يوم العيد من الطعام من الإفطار ومن الغداء حتى يشعروا بالفرح بطاعة الله سبحانه وتعالى بإكمال شهر رمضان وبصيامه وقيامه. وهذه الفرحة التي تأتي بعد هذه الطاعة المتواصلة لها لذة خاصة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يحرمنا ولا إياكم من لذة الطاعة في الدنيا ونعيمها ومن حسن جزائها في الآخرة، وأن يجعلنا جميعا من أهل الفرح في الدنيا وفي الآخرة، إنه سبحانه وتعالى جواد كريم. وكل عام وأنتم بألف خير.